عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ بص يا جماعة، عايز ايه؟ عايز ايه؟ بص، ما انت مشيتي. بص بقى شكلك عامل ازاي؟ ادخلك ازاي كده على عيال؟ ايه؟ والله كنت بحبها جدا ولسه بحبك، بس انتي مش عارف هتمرد العيال كده بقى. حاضر، ثواني. طيب هجيب لك تاكل. طيب بص يا جماعة، نهار أبيض، ايه تحس ان هي انسانة؟ اقسم بالله، ايه ايه طيب ماشي، اصبري. طيب اصبري، بس خلاص، بس